وعدونا قالوا ندوها ورانا عند الوعد قبالة، قلنا يا ولدي جيبوها ونكونوا معاكم رجالة، اللي تطلبوا تدوها ما تخصكم حتى مسالة. في اليوم الأول خربوها والزيمبابوي دارت حالة، قالوا تونس نربحوها نعطوها 3 بسهالة. بصح كي دخلوا للملعب كل ماكلين النخالة، الجزائر بهدلتوها ولا يربحها من ولا، الجزائر بهدلتوها ولا يربحها من ولا. يا روراوة دير مزية غير قدم الاستقالة، الناس تدير التكوين وانت جبت لنا الفضالة، فيهم اللي يلعب بقلبه والباقي راهم كوالا. نحيت سعدان وخليلو، نحيت سعدان وخليلو معاهم زهات الحالة، جبت لنا كوركيف هلكنا وجورج اللي كنس الزبالة. يا ولدي غير روح اخطينا ماذا بيك وفي عجالة، ماشي رايح تخلط فيها يخي يقولوا شاري دالة. وعدونا.